السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة وعافية إن شاء الله. موضوع اليوم صحي حول الخبز ووضعه في الثلاجة وهل يسبب السرطان. خبراء يحسمون الجدل. إذا أعجبكم الموضوع فتابعونا إلى الأخير، ولا تنسوا الاشتراك والإعجاب وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. تجتاح مواقع التواصل الاجتماعي منذ سنوات منشورات تحذر من وضع الخبز في الثلاجة، مدعية أن ذلك يسبب السرطان. احذر تجميد الخبز، قد يسبب السرطان. بهذه العبارة تبدأ المنشورات التي تذهب إلى تحذير المستخدمين من مخاطر وضع الخبز في الثلاجة بالقول إنه يتحول إلى سم قاتل بسبب تغيير. وتدعي المنشورات أيضا أن الأكياس البلاستيكية التي يحفظ فيها الخبز في الثلاجة تترك بقايا شديدة الخطورة تتفاعل مع الدم وتحرر مادة الديوكسين المسرطنة عند تعرضها لدرجة حرارة متدنية. لكن المعلومات التي تضمنتها هذه المنشورات مضللة ولا أساس لها من الناحية العلمية، فالمأكولات توضع في الثلاجة عادة بهدف حفظ جودتها وتمديد فترة صلاحيتها، ولا أدلة علمية على أن المأكولات المجمدة تسبب السرطان. والخبز كغيره من المأكولات إذا وضع في الثلاجة طالت فترة صلاحيته. كيف ذلك؟ عندما يوضع الخبز أو أي نوع من المأكولات في الثلاجة تصبح التفاعلات الكيميائية بطيئة وتتدنى نسبة تكاثر البكتيريا، فكيف للخبز أن يصبح مسرطنا بهذه الحالة؟ بهذه العبارة رد البروفيسور في علوم الكيمياء في الجامعة الأمريكية في بيروت بيار كرم على هذه الادعاءات. وتابع كرم: من الناحية الكيميائية لا تؤثر البرودة على جزيئات الخبز، فالبرودة ليس من شأنها أن تغير في تركيبة الخبز والمواد الغذائية. تدعي المنشورات أن الأكياس البلاستيكية تتفاعل في الثلاجة وتحرر مادة الديوكسين المسببة للسرطان. ولكن ما هي الديوكسينات؟ الديوكسينات هي ملوثات بيئية ثابتة ومجموعة من المواد المترابطة كيميائيا شديدة السمية، ويمكن للديوكسينات أن تسبب مشاكل في الإنجاب والنمو وتلحق ضررا بالجهاز المناعي وتعرقل الهرمونات وتسبب الإصابة بالسرطان. وتتواجد الديوكسينات في البيئة وتتراكم في السلسلة الغذائية. كيف تصل الديوكسينات إلى المواد الغذائية؟ تنجم الديوكسينات عن عملية الحرق وبعض الصناعات التي تستخدم مواد كيميائية، وقد تنجم أيضا طبيعيا مثل حالات التوارث البركاني وحرائق الغابات. كل ذلك يطلق الديوكسينات في الهواء فتستقر على العشب أو في المياه مثلا، وتنتقل إلى الحيوانات التي تتناولها فتتأكسد في أمعائها وأنسجتها الدهنية. وغالبا ما يتعرض البشر للديوكسينات من خلال اللحوم. إياكم واللحوم والمنتجات الألبان والأسماك، ولا تتخلص منها أجسامهم بسهولة. يعني كل شيء بقانونه، لا نكثر من اللحوم والأسماك خاصة. هل تطلق الأكياس الديوكسين؟ السؤال المطروح. بحسب بيار كرم لا يمكن للأكياس البلاستيكية أن تطلق الديوكسين ما لم تتعرض للاحتراق أو لعملية كيميائية. وقال: ما ينطبق على المواد الغذائية في الثلاجة ينطبق أيضا على الأجسام الأخرى مثل البلاستيك، فالثلاجة تبطئ التفاعلات الكيميائية فيها. هل
من توصيات لحفظ الخبز بالثلاجة. السؤال المطروح: بحسب أخصائية التغذية اللبنانية شانتال حنا، فإنه من الأفضل الاحتفاظ بالخبز في الثلاجة في كيس بلاستيكي أو في مستوعب محكم، على أن تتطابق هذه المستوعبات مع معايير السلامة الغذائية. وتشير الأخصائية في التغذية إلى أن الثلاجة تحافظ على جودة الخبز وتساعد في تمديد صلاحيته. لم تعتبر الثلاجة المكان الأنسب لحفظ الخبز. حديث مع وكالة فرانس براس، قال بشير حجيج المتخصص في صناعة الخبز والمسؤول في مختبر لاكلاب في لبنان إن الثلاجة تحفظ خصائص الخبز بشكل مناسب ولا تتسبب بتلفه. وشرح مفصلا: بعد خروج الخبز من الفرن تبدأ عملية طبيعية تؤثر على طعم الخبز ورطوبته وتركيبه، ويطلق هذه العملية بالإنجليزية اسم برايت ستالينج. وأضاف: في حال لم يستهلك الخبز في فترة وجيزة سيتغير طعمه ويتلف. وتابع قائلا: ولكن إن وضع الخبز في الثلاجة في وعاء محكم الإغلاق أو في كيس بلاستيكي مغلق جيدا ستتوقف هذه العملية وسيحتفظ الخبز بمميزاته. وعندما نريد تناول الخبز كيف نفعل أو ماذا نفعل؟ بحسب حجيج فإن أردنا تناول الخبز نخرجه لبعض الوقت من الثلاجة حتى يذوب الثلج عنه، يعني كامل، يذوب الثلج كامل، ونتناوله مباشرة أو بعد تسخينه أيضا، ولا ضرر في ذلك أبدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أعجبكم الفيديو فلا تبخلوا علينا بالاشتراك والإعجاب حتى نأتي دائما بالجديد، وشكرا. وضع الخبز في الثلاجة ليس لديه أي ضرر على صحة أجسامنا.